النهارده بقى هنجرب التونه نجرب. هي مش تونه، هي سمك ماكريل. ده اللي انا اكتشفته بعد ما عملت ابحاثي وتطوعاتي، اكتشفت ان ده سمك ماكريل. تمام. شفت كذا حاجه وكذا حد عمل بطريقه مختلفه، بس انا هعمل بقى بطريقه جامده فشخ هتشوفوها. اول حاجه ان انا اول واحد يعمل تونه ماكريل في مصر بعد الشيفا اللي انا شفت الفيديو بتاعها. يعني انا مش عارف هي بتتفتح ازاي، بس اعتقد يعني بصوا انا مش عارف هي بتتفتح ازاي، بس انا جايب معايا ايه العده عشان لو ما اتفتحتش. A few moments later. طبعا كان لازم استعين بست الحباب يا حبيبه، وهي فتحتها فعلا اهو. في بقى سمك من جوه. فلفل اسود وملح وشطه. مش عارف انت شايفين ولا لا، بس ماشي. بالنسبه للريحه، فالريحه مش مطمئنه خالص وانا مش متفائل. اولا كده ابعت لي بقى براءة اختراع هنا عشان محدش عمل الطريقة دي. يا عم بجد طعمها جامد فشخ. انتوا عارفين الحاجة اللي حلوة بقول عليها حلوة، وحشة بقول عليها وحشة. هي بتاع كده عامل زي الشوك، يعني بحب الحاجة اللي بتبقى مالحة. فاللي بيحب الحاجة المالحة دي بيبقى فيها بتاع زي الشوك كده، طعمه مالح بيبقى جامد. تمام. فانت قدامك طريقتين، طريقة تعملها ان انت تسخنها، والطريقة التانية ان انت ما تسخنهاش. لو عايز الشوك ده بتاع زي الشوك ده يختفي منها او ما يبقاش موجود، سخنها وحط لها الحاجات دي. بتحب الملح والحاجات دي ما تسخنهاش، اعملها زي التونه العاديه. طبعا انا بحب الملح بس اتغيرت وعملتها كده، بس مش مشكله. يلا يا جدعان احلى مسا عليكم.